بقول لكم ايه يا جماعه، لبس الشتاء نزل بس نزل غالي قوي بجد. ده الواحد محتاج ثروه علشان يعرف يجيب لبس الشتاء. انا مش عارفه ايه ده، احنا مبقناش عارفين نجيب لبس اصلا. والله سؤال لبس الشتاء نزل بره، مش عارفه نجيب ازاي. انا جات لي فكره حلوه جدا، هنجيب بقى لبس الشتاء. طيب قولي يا مكه، مستنيه ايه؟ انت معاكي فلوس كام يا سهير؟ انا معايا 20 جنيه يا مكه. وانت معاك كام يا احمد؟ 20 جنيه برضه. وانا معايا 10 جنيه. تيجي نروح وكده كده يبقى جمعنا 50 جنيه بس. ايوه انا عارفه. هنروح نجيب اي حاجه بال50 جنيه دي ونبيعها ب100 جنيه. وبعد كده سيدي 100 جنيه يا مكه مش هتجيب لبس. اسكت انت بس يا ابني. وبعد كده نجيب حاجه بال100 جنيه نبيعها ب150 جنيه. بعد كده ايه؟ نجيب حاجه ب150 جنيه ونبيعها ب200 جنيه. كده هتكسبنا فلوس كتير ونجيب لبس الشتاء. اوف والله، ده تبقى فكره حلوه قوي. احنا ممكن نجمع 5000 جنيه لو فضلنا نعمل كده. ايوه دي فكره حلوه. طب يلا حلو قوي، يلا بينا ننفذها بسرعه.